السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. هذا اول فيديو ليا على القناه، وان شاء الله كنتمنى انكم تشجعوني وتابونا في لاشين، بارطاجيو لا فيديو باش تعمل فائده ان شاء الله. اليوم غنخدم معكم، بما انني هذه هي الخدمه ديالي، يعني كنخدم الحلوى. غادي نخدم معكم اول لا فيديو ان شاء الله اللي غنخدم معكم هو العجينه ديال الصابلي. ان شاء الله اليوم غنخدموا في العجانه، حيت انا في الاصل كنخدم في العجانه لحقاش مع لي كوموند، يعني ما كنقدرش نخدم دائما في قصريه ولا. اليوم غنخدموا في العجانه، من بعد ان شاء الله غادي نخدموا عادي في القصريه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش العجانه. دونك نبداو مع المقادير. بسم الله على بركه الله. عندنا 2 كيسان ديال السكر كلاصي، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا 2 بيضات، فانيلا، عندنا 4 ديال الزبده، يا اما لذه يا اما ماماتي، المهم الزبده اللي كترتاحي فيها. انا كل مره شنو كندير، عندنا قبصه ديال الملحه، وعندنا النكهه حتى هي على حسب كل مره. كل مره انا شنو كندير. اليوم ان شاء الله غندير النكهه ديال الليمون، تقدري ديري هذا الناطا، تقدري تخدمي بنكهه ديال اللوز، دونك النكهه كتبقى اللي بغيتي. وعندنا كيلو ديال الفورص، انا غالبا كنستعمل 900 غرام، مي على حساب البيض، يعني الا كان البيض على حساب واش كبير ولا صغير، واش الدقيق كيشرب ولا لا. انا كنستعمل هاد الدقيق فورس، شنو سميتو، انا كنستعمل دياموندا، هذا دياموندا اللي كنخدم به. دونك غنبداو على بركه الله. انا غنشوف ان شاء الله شحال غيهز ليا. بسم الله. ديجا راني غربلت سكر كلاصي، نضيف 2 كيسان، غنستعمل معاهم 4 ديال الزبده. البنات هاد الصابلي نجح 100% صراحه، يعني هذا هو المعتمد عندي. قبصه ديال الملحه. البنات غادي نخلطهم حتى يولي على شكل كريمه، من بعد عاد نضيفو ان شاء الله الزيت. تبعوا معايا غير المراحل ان شاء الله، غادي توليو تعتمدوا هاد الصابلي. الناس كيولي هكذا على شكل كريمه. اول مره كيلصق هنايا، من بعد ما يبقاش مازال يلصق. نتبعوا المراحل هكذا. كتضيفوا الزبده مع السكر كلاصي، خلطوا مزيان. من بعد كنضيفوا كاس ديال الزيت ديال العنبه، نعاودوا نخلطوا مازال. البنات هذا مع اول فيديو ليا، دونك نسيت الفانيلا ما درتهاش، انا غنديرها ماشي مشكل. نكمل الخلاط حتى يولي على شكل كريمه، ومن بعد ان شاء الله نضيف البيض مع النكهه. الناس من بعد ما كيولي على شكل كريمه هكذا، العجانه راه دغيا كيتخلط، مي بالايد راه كتعطل. نضيف 2 بيضات، نزيد واحد نص معلقه ديال النكهه ديال الليمون، تقدري تستعملي اي نكهه. نعاود نطربهم حتى يوليو ثاني على شكل كريمه، من بعد ان شاء الله نتلاقاو باش نضيفو الدقيق. الناس كيولي هكذا على شكل كريمه، شفتوا؟ دونك دابا غندير الدقيق. انا الدقيق صراحه ما كنزيدش بشويه بشويه، يعني المره الاولى كندير اكثر من نص ديال الكميه. هاد الطريقه سهل، احسن من انك يعني المبتدئات تقدر يعني تدلكو كثار كل مره كتزيد الدقيق، مي الا ضفتيه
هاد المره كيجي ساهل، كتكون ديجا يعني كثيره الخلطه، غير كتهزي هكذا وكتدوري يدك. ما كنضيفش بشويه بشويه، يعني ما كندلكش، غير كنخلط هكا كنجمع. ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. شي البنات غير تخلط، بعد ما نبقى نضيف بشويه بشويه، نقدر ندلك اكثر الا ضفت بشويه بشويه، هكذا احسن. الناس هاد الصابلي ناجح 100%، يعني ما يعواش ما يصغاش ليكم. غنوريكم حتى الطريقه كيفاش طيبيه باش يجي طيب من الداخل ومن البرا، يصبر معك الصابلي يعني حتى شهر ونص الا دقتيه بحال يلاه مصايب. الناس كظن ان هذا الشيء كافي. ننزلو على سطح العمل ونكمل معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. انا ما نقطعش الفيديو باش تشوفوا كيفاش كيجي، غنخلي معكم لا فيديو قدام حتى نجمعوا قدامكم. تخافوش منه، دونك غير جمعيه هكذا. انا هكذا كيجيني احسن من انني نبقى نضيف بشويه بشويه، يقدر يتدلك هكذا. يعني انا ما خدمتوش بزاف، يعني غير شويه. النص كيجي على هذا الشكل. دونك دابا هو هذا الصابلي ديالي، كندير هكذا كنلقاه مرمل، هو طب ماشي قاصح وماشي رطب بزاف، هو هذاك اللي كيكون مرمل هكذا يعني راه ناجح. دونك هذا هو الدقيق اللي شاط ليا. انا غالبا ما كاينش ليا كيلو، دونك هنايا شي 40 غرام هكذاك تقريبا اللي شاطت ليا. نتوما الدقيق على حسب الخليط، الفوا يتجمع ليكم يعني ما يبقاش يتلصق هكذا يولي هكذا، يعني ما كيلصقش ليا في صبعي هكذا، يعني راه ناجح. شفتوا؟ غنغسل يدي ونتلاقى معكم باش نوريكم الطريقه كيفاش. البنات خدمني تقريبا 2 دقائق في الجميع، يعني ما احتاجش بزاف. يعني كون بقيت كنضيف الدقيق بشويه بشويه، يعني المبتدئات تقدر تعجنو، تقدر يعني تدلكو. الا بقات كتخدم بشويه بشويه. انا كنقسمو هكذا على 4. الناس كيجي كيتفرتت هكذا الصابلي، غنخليه في الثلاجه ان شاء الله. انا كنقسمو على 4 حيت كنخدم هكذا، كناخذ كل طرف هكذا كنخدمو، نبدا نخدم فيه بحال هكذا. كنخليه في الثلاجه 3 السوايع. البنات ملي كتكوني مخليه في الثلاجه مثلا خليتيه اكثر من 3 السوايع ولا 3 السوايع نيت، تقدري تخليه حتى الصباح ماشي مشكل. مي ملي يلاه كتجبديه من الثلاجه كيكون كيتفرتت بزاف، يعني يقدر ما يتسرحش ليك. ملي تجبديه من الثلاجه خليه واحد الساعه تقريبا عاد باش خدمي به. غنديرو في واحد البلاستيكه 3 السوايع ان شاء الله، ونعاود نرجع نخدم معاه. نوريكم الطريقه ديال الطياب والطريقه كيفاش تسرحي. هذا صابلي ناجح 100% البنات، صدقوني انا ان شاء الله غادي ينجح معكم الا خدمتوه. هذه هي الطريقه المعتمده عندي اللي كنخدم بها يعني 4 سنين هذه وانا كنخدمها. البنات من بعد 3 السوايع انا كنخدم هكذا، كنقسمو على 4 بلاستيكه، نعاود نسدها باش ما ينشفش الصابلي. احسن طريقه هي انكم ديروها ما بين 2 بلاستيكات. هذه هي الطريقه اللي كتجي ساهله صراحه. انا هاد الصابلي غنديرو وحده وحده، يعني ما تجيش وحده فوق وحده. ملي كتخرجيه من الثلاجه كيكون قاصح شويه، دونك بقيت تفوتت ليك ما تخافيش منه. هي كتبدا تطلق الزبده صافي وكيتبعك كيمشي معك.
انا غنستعمل هاد الطوابع، غندير هذا مدور وغندير هاد المربع. هادو كيخرجوك شحال من شكل، يعني مدور والمربع فينيسيون بزاف ديال لي فينيسيون فيهم. بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا الحلوى ولا هذا، يعني يشوفوا لي موتيف اللي بحال مثلا هذا، هاد الجوج يعني نقدر ندير فيهم شحال من، نقدر نخدموا بلا باطا سكر هادي، نقدر ندير ليه التاج، نقدر هاد المربع التاج، نقدر ندير ليه واحد الديكور ديال لي كوفر. من بعد ان شاء الله غندير معكم واحد الفيديو كيفاش كندوز الشكلاط، كنديرو بلا ما كنديرش انا با ماغي، كيفاش كندوز الشكلاط وكيفاش الفينيسيون ان شاء الله. ملي كنكون صابلي مغلاصقوش، يعني ما نديروش رقيق بزاف وما نديروش غليظ. كنت غدا لاصق الصابلي غير كنديرو رقيق. اغلبيه الناس كيبغيو حبه حبه، كيخرج بزاف صراحه. كيلو ديال الصابلي عبار كيخرج تقريبا، كيخرج حتى ل 70 74 حسب على حسب الفينيسيون. كاين الشكل اللي كيخرج لك حتى 80. كندوز يدي هكذا، خاص السطح ديالو يكون متساوي. صافي كنقطع. البنات تحطي هكذا، احسن تحطي الطابع وتهزي هكذا، ما تحاوليش تدوريه هكذا باش ما يصغرش ليك الصابلي. ولي سباس ما تخليش بزاف ما بين صابلي وصابلي باش ما تضيعيش العجينه كل مره تبقاي تعاوديها، يعني خلي غير واحد شويه ديال لي سباس صافي. اللاطه ما ندهنوهاش، ديجا الصابلي فيه الزبده ما كيلصقش. هانتوما البنات ملي كنهزو كيجي ساهل، ملي كديري بلاستيكه ما كتسمحليش في الهزان، يعني طريقه ساهله باش تهزيه، كتسهل عليك بزاف. البنات كنوريك شويه هكذا باش نخرج الهواء، كنحط الصابليه وكنوريك هكذا باش تخرج الهواء. كيجي هكذا السمك ديالو. غنستمر هكذا حتى نكمل ان شاء الله. من بعد غنتلاقى معكم باش نعطيكم شحال تقريبا كيخرج عبار من العجينه، شحال كتخرج عبار وشحال كتخرج من حبه. بنات من بعد ما كنكمل هذا ما كنجمعوش هكذا، يعني كنخليه هكذا مسرح باش يتسمى انه ما تدلكش. كندير ليه غير هكذا، انا هكذا كنخدم صافي. وكنزيد عليه واحد اخر. البنات هو كيكون كيتفتت، ما تخافوش منه، الا جاكم هكذا كيتفتت ما تخافوش منه حيت كان في الثلاجه. اما الا بيتيه راه كيكون كيتفتت كثر. ديما ملي تخرجيه من الثلاجه خليه واحد الساعه ولا ساعه ونص حتى تطلق الزبده صافي. ونكمل الخدمه ديالي، نديه هكذا حتى ينزل صافي نخدم عادي. تفتت ليك ما تخافيش منه عادي. الصابلي كيكون هكذا، هو كيكون مغمل، يعني باش تعرفي الصابلي ديالك ناجح راه خصو يكون مغمل. دونك غنتلاقى معكم ان شاء الله باش نوريكم الطريقه ديال الطياب، كيفاش انه يدخلوا الطياب، يعني قبل ما يتحمر كيفاش خصك تدخليه الطياب هو الاول، من بعد عاد باش تحمريه باش الصابلي ديالك يصبر معاك، يعني يبقى لك حتى شهر ونص كما قلت لكم ويبقى بحال يلاه مصيبه. دونك نتلاقاو باش نوريكم الفران كيفاش غتكون العافيه ديالو وشحال ديال الوقت تقريبا ياخذ ليا. هانتوما البنات ها هي اللاطه كنديرها الفوق، اللاطه كتكون الفوق والعافيه تحت منه، العافيه لتحت شفتوا كتكون غير خفيفه بحال هكذا بحال الشميعه حتى كينشف ليا الصابلي
وعاد باش غنوريكم كيفاش كيولي، يعني باش كيدخلوا الطياب من بعد عاد باش ننزلوا باش نحمروا ان شاء الله. هانتوما البنات بعد ما كنحيدو كيولي على هذا الشكل، يعني هو مازال ما طيبش، شويه تقدري تحكمي فيه تهزيه لاني راه ما طيبش مازال خضر. هكذا كيدخلوا الطياب، هانتوما باش يبان لكم مزيان هكذا كيدخلوا الطياب لاني مازال خضر حتى كينشف بحال هكذا. شفتوا كينشف مزيان، عاد كننزلو باش يتحمر. دابا غادي ننزل لتحت باش يتحمر. شفتوا معايا راه باقي بيض. بنات الا تنفخ ليكم ولا شي حاجه، مثلا شي وحده دلكاتو بزاف ولا تنفخ ليها، يعني ما تخافيش منه، لان فاش تنفخ ليك وركي عليه هكذا بيدك، يعني البلاصه اللي تنفخات مثلا وركي عليها هكذا بيدك، دوك الفقاعات غينزلوا توركي عليها هكذا حتى تنزل الفقاعه صافي تحمري تنزليه يتحمر. يعني واخا يتنفخ ليك ما تخلعيش منه. انا الحمد لله ما كيتنفخش الصراحه، يكونوا فيه لا فقاعات لا والو كما كتشوفوا. صافي كننزلو دابا لتحت، ننزلو لتحت باش يتحمر. من بعد ان شاء الله نتلاقى معكم باش نقول لكم شحال غيعطيكم من حبه وشحال ديال العبار كيخرج. هانتوما البنات هذه هي النتيجه النهائيه. هاد العجينه كتعطينا 2 كيلو ديال الصابلي بالفينيسيون ديالها، يعني ملي كنفيني كيخرج 2 كيلو عبار، وكيخرج 150 حبه، خرج ليا هنا 150 حبه كيف كتشوفوا. الطياب كيجي موحد كيجي مذهب. انا كنحمرو على هاد الوجه عاد كنقلبو كيف وريتكم في الاول حتى كيشد الطياب، يعني حتى كينشف الصابلي عاد كنحمرو باش كيعطيك نتيجه مرضيه. هانتوما البنات كيجي طياب موحد كيف كتشوفوا. نقسم معكم واحد الحبه. هانتوما الناس كيجي مقرمش، كيجي طيب حتى من الداخل، كيجي مذهب حتى من الداخل، يعني كيدخلوا الطياب. هانتوما البنات طريقه الاحتفاظ، كندير بواطه بحال ما هادي تكون فيها هاد الجلده، هادي ضروري تكون فيها هاد الجلده وتكون كتسد مزيان، ولا ديروا ليها السلوفان. انا كنفرش هنايا البابي الومنيوم وكنستف الصابلي ديالي وكنعاود نغطيه بالسلوفان ونسدها. احسن تكون فيها هاد الجلده باش ما تدخلش ليها الهواء. صافي وكنديروه في الثلاجه يبقى لكم حتى الشهر، يعني تجبديه بحال يلاه مصايب. كنخرج الهواء هكذا صافي وكنسد البواطه ديالي وكنحتفظ بها في الثلاجه. يلا البنات السلام عليكم.